الآن كلمة الدكتور أحمد أحد. شكرا للحضور، ما نطولش بزاف. لا بأس نذكر بمجموعة ديال الوقائع اللي عشناها كاملين. ياك سي طناني يا أستاذي، وتنحيي فيك الجرأة ديالك والشجاعة ديالك والشخصية القوية ديالك، وتنحيي فيك الغيرة على الخميسات. تحياتي لك. بارك الله فيك. أنا على التصميم الهيئة بطبيعة الحال كل واحد كينظر له من الزاوية اللي ترشق له. ما كننظروش كاملين الفرق السياسيين والاجتماعيين في مدينة الخميسات. التصميم الهيئة والعدد ديال القضايا ذات الصلة بالعقار وتدبير الشأن المحلي ما كنقولهاش من نفس الزوايا، وإلا غادي يكون عندنا حزب واحد، عندنا أحزاب، عندنا تعددية، كل واحد كينظر ليها من الزاوية اللي كترشق له. كما قال الأستاذ الطراني، قيل عني ما لم يقوله مالك في الخمر. باللي أنا كندير لازيزاني وكنهضر، وبالفعل كنتذكر أنني عندي برنامج ديالي في إذاعة طنجة سميتو الناس والقانون، وخصصت واحد الحلقة فيها ساعة المكانات تصميم الهيئة ديال مدينة الخميسات. يعني استعملت، عطيت لراسي أنني نستعمل كاع الأسلحة اللي عندي. كتبت مقالات في الجرائد الوطنية، وراشي وحدين يمكن طبطوهم، درت لهم فوتوكوبي وزعتهم على السكان ياك الا ما خفتنيش الذاكره. وكانت محاضرات هنا وهنا وهنا وهنا، وبطبيعه الحال في اطار ما اراه انا شخصيا ملائما من وجهه نظري الخاصه. وعيد التذكير، انا ما عندي حتى تعاقد مع شي هيئه سياسيه، غير باش ما يقولوش بلي انا راه كنهضر باسم حزب معين. انا راه لا منتمي، راه ما عندي حتى علاقه مع شي حزب معين، والو كنهضر بصفتي مستقيم. وقبل قليل فاش تعطلت كنت كنعطي تصريح للاذاعه الوطنيه على اعتباري مستشار ديالها على الموقف ديال الجزائر اللي ترضات الوفد المغربي البارح ولا اليوم في الصباح لرفض ديال المشاركه في المنتدى العالمي لمكافحه الارهاب برئاسه الولايات المتحده وتركيا. عاد شي 10 ديال الدقائق كتبت البيان السياسي وغيداء في الاذاعه الوطنيه. قلت كنشتغل باستقلاليه وبالنظر التكويني الاكاديمي والتراكم المعرفي اللي عندي، يعني كنظر لتصميم الهيئه من زاويه يمكن تكون مختلفه. تا واحد ما كيجادل على ان تنظيم المجال يقتضي ادوات قانونيه من ضمنها تصميم الهيئه. هذا مساله كاينه في جميع دول العالم. عن طريق تصاميم الهيئه الدول الحديثه تمتلك ادوات قانونيه واداريه لتصريف ما تراه هي كرؤيه متكامله مندمجه لتدبير المجال ديال الانسان، لا في تنظيم المعمار ولا فيما يتعلق باستغلال الوعاء العقاري ولا التعبئه ديال الوعاء العقاري. غير ان واحد الكلمه جات دازت في التقديم اللي درتي، ان لان اللافته كتهضر على المضاربه العقاريه، و اعتبر انا شخصيا المضاربه العقاريه احد اشكال الريع الذي يتعين ان يحارب، او شكل من اشكال الفساد. وفي الكلمه اللي قال الاخ دازت كلمه ديال توزيع الاراضي والمستشارين. انا اخلاقيا ارى اللي بغى يمارس المضاربه العقاريه خصو يخرج من المجلس البلدي. لا يمكن اخلاقيا الجمع بين امرين، تدبير الشأن المحلي وان يكون الشخص صاحب قرار ومستثمر، لان احنا ما كنتهموش، ولكن على الاقل كتكون هناك شبهات ما اخلاقيا. مثلا في الدول المتقدمه ان الشخص يكون كيمارس مشاريع تجاريه او شيء من هذا القبيل، كيدخل الشأن السياسي كيصفي المسائل ديالو، ما بغاش يبقى كتاجر او كمضارب عقاري. قلت ان تصميم الهيئه وتحت لي الفرصه انني درستو بالتبعون مع واحد العدد ديال الاخوه، وصفته حينها على انه اكبر نكبه تلحق مدينه الخميسات. اذا كانت اكادير كتعقل على الزلزال ديالها، الخميسات خصو يعقل على تصميم الهيئه. ولكن انا شخصيا لا الوم واضعيه بصرف النظر على اللون السياسي اللي والقبعه اللي كيلبسوا. انا كنلوم المواطنين
انا اللوم انا ما عنديش مشكل مع تصميم التهيئه. انا قلت لكم الى عقلتوا وكتبتها في المقالات اللي نشرت لي في الصحافه الوطنيه، قلت ممكن يجوز تصميم التهيئه، غير ما تقتنعوش على انه راه نهايه المعركه، لان المشرع في القوانين المنظمه لوضع تصاميم التهيئه يشير في اخر ماده تنظم قانون تصميم التهيئه او اعداد تصاميم التهيئه، اخر ماده او في الاحكام الختاميه للقانون المنظم لوضع تصاميم التهيئه يشير المشرع بشكل صريح الى ان مده صلاحيه التصميم 10 سنوات، ويمكن ان يوضع مده صلاحيه التصميم 10 سنوات، ويمكن ان يعدل بنفس الطريقه التي وضع بها، كما يمكن ان يلغى بنفس الطريقه التي وضع بها. إن أنا ما كيخلعنيش، أنا يجوز دابا عندي عام إذا تعبئنا ممكن أنه يجي مجلس أول قرار ياخذ المجلس هو تغيير تصميم التهيئة، بمعنى أن اللي فاس الجمل فاس الجمالة، يعني ماشي بعيد الحال بزاف، كاع داكشي اللي خططوه غادي نعاودوا ليه التخطيط حنا عاوتاني، وغادي يوليو هما اللي كيجيو التعرضات عوض ما تكونوا نتوما اللي كديروا التعرضات. أكيد أن القانون الجنائي المغربي كيعاقب على جنحه ديال ديالي دينيسي، ما عرفتش كيفاش نترجمها، استغلال المعلومات، لان هناك تسريب للمعلومات وعلى ضوئها تتم اتخاذ قرار ديال اقتناء العقارات وتوجيه تصميم التهيئه، كتشرى الارض وكتقول بلي ان تما خص تكون العمارات وشي من هذا القبيل. ناخذوا التجربه ديال قنيطره، وكنت قلتها لكم ان قنيطره تفاديا ل ربط المصالح ديال اللوبي العقاري بواضع تصميم التهيئه، اعطات مشروع ديال تصميم التهيئه لمكتب دراسات في مدريد، يعني ما كيديرش في المغرب كاع، حتى واحد ما غادي يعرف لا فين غتكون العماره ولا فين غتكون الجدار. هنا تمات بطريقه مفتوحه وكان تواطؤ قلناه، وقع لنا مواجهه خايبه مع مديره الوكاله انذاك، وكنا غنوصلوا لها حتى للمحكمه، لان كان هناك تفويت للمعلومات وما يجعل ان تصميم التهيئه فاقد لاساس اخلاقي، ما كانش مبني، ما استحضرش المصلحه العامه، استحضر مصالح خاصه يرضى بعض الجهات النافذه، وتم التوزيع الكعكع، ولذا وصفت انذاك تصميم التهيئه ومشروع تصميم التهيئه على اساس انه نكبه، راه مصيبه خصها تبقى في التاريخ ديال زمور، يعني داكشي اللي بقى غادي نكملو. مدينه من كوبا الا بان لكم بلي ان راه حنا كنعيشوا في مدينه، راكم غالطين، راه حنا كنعيشوا في قريه تم ترييف مدينه الخميسات، راه عندك يجيب لكم الله بلي ان المدينه هي الديور والطريق، نحن نعيش في قريه كبيره اسمها قريه الخميسات، ماشي مدينه الخميسات. والله يرحم القرتيبي اللي قالها امام ايضا حتى هو ذكر بها في الدوره العاديه، لان حنا تم ترييف، تم اطفاء الطابع القروي، وكاينين الناس اللي كيحققوا المصالح وما كتهمهمش بصحه الخميسات. ولعلمكم ان هاد الناس اللي دايرين هاد النكبه العقاريه لمدينه الخميسات راه ساكنين في احياء راقيه في الرباط وفي قنيطره وفي جديده وفي الدار البيضاء، ما مسوقين لكمش، نتوما يجوز عندكم كان يتزبل ولا ما يجوزش، هو بالنسبه لهم راه ساكنين في احياء فيها شروط حفظ الكرامه الانسانيه وشروط العيش الكريم. لذا قلت انا دائما ونتحمل، وهذا وجهه نظري الخاصه، انا ما كنلومش الشفار، كنلوم الدار اللي كيتشفر وساكت. انا ما كنلومش الشفار جاي باش يشفر، الله يسهل عليه، ولكن حنا لان بطبيعه الحال ودائما كنت كنقول بلي ان راه الا كان شي واحد ما باغيش الخير لهذه البلاد راه هما المواطنين، راه ماشي المسؤولين، لان حنايا اللي كنوصلوا هذوك المواطنين بشكل من الاشكال. نهار كيوصلوا الانتخابات كيغبروا حتى واحد ما كيبان، واعتقد ان كتزيد التجربه، راه ما غيهضر معاك حتى واحد، راه ذاك النهار كيخرجوا المواطنين للقرون وكيوليو واعيين. ولذا اقول على ان المعركه راه معركه الجميع، راه ما يمكنش واحد كيبيع الصوت ديالو والخطي كيمشي قدام البلديه كيعتصم بغلطو، راه ما يمكنش، راه باع الصوت، راه قبط المقابل ديالو. اعتقد على ان المواطن خصو الان يكون على وعي تام بان راه هو اللي مسؤول على نجاح او فشل تدبير الشأن المحلي، راه حنا اللي مسؤولين على مستوى الحكامه المحليه، راه الا فشلت راه حنا، راه الا نجحت راه حنا، على يد
وبارتباط مع المضاربه العقاريه والتصميم التهيئه، لان على اي حال ما بدا من تصميم التهيئه واللي الان نقول لكم انا شبه رسمي بانه راه ترفض شبه رسمي، يعني خذها مني انا يعني رسميا ب 99.99% شبه مرفوض صافي راه ترفض. وكاين الله يسامحهم بعض الناس اللي داروا اكثر من المجهود ديالهم باش يدوزوه، وفي سنه المناورات في الخميسات طلعوا للرباط كينامروا في الكواليس وكيبوسوا اليدين والرجلين سيادهم باش يدوزوه ضدا على المصلحه العامه السكان. كاع المناورات فشلاتهم معروفين الاسماء. واعتقد على ان فاش غتجي المناسبه والمواطن يكون عنده سلطه الاختيار اللي غادي يمثلوا، انذاك ممكن حتى الاسماء وخص بعض الاحزاب تحاسب على المواقف ديالها اللي باعت المواطن وشرات فيه ولا سكتات في الوقت اللي كان خصها تهضر. قلت على ان المضاربه العقاريه هي جزء من تاريخ المغرب. كانت المضاربه العقاريه في الاراضي الفلاحيه، والان كاينه مضاربه عقاريه داخل المدار الحضاري. المضاربه العقاريه كما قلت جزء من الريع وجزء من الفساد، ومسؤوله بشكل من الاشكال على الفساد وتشويه النسيج العمراني الى حدود ان صعب جدا. واللي كتاح له الفرصه انه يخرج يشوف دول العالم كي دايرين، انه غادي يحس بجرح عميق حينما يقارن المدن المغربيه بابسط القرى في دول تحترم نفسها. من الصعب جدا ان نصف الدار البيضاء بانها مدينه. حنا غنتسناو عاد تجي اعلى سلطه في البلاد وتنتقد الاداء ديال الممثلين بانهم ما كيديروش داكشي اللي خصو يدار. تم تحويل مدينه الدار البيضاء الى وحش عمراني. راه ماشي المدينه هي بناء تستيف العمارات وعماره حدا عماره. المدينه في التعريف العمراني كائن حي، هي كنفاس، ما فيهش غير العماره، فيه يجب ان يستجيب لشروط تنميه شامله مندمجه اللي كتحقق البنيات التحتيه لكل اطياف المجتمع، من الاطفال من النساء من العجزه من الشيوخ الى الكبار. خاص تكون ملاعب فضاءات خضراء. للاسف على ضوء هذه القراءه لوحظ بان تصميم التهيئه لم ياتي باي شيء، يعني ان تصميم التهيئه سوف يقنن رسميا مدينه الخميسات او يعلن بمثابه اعلان رسمي على ان مدينه الخميسات هي مدينه اسمنتيه بامتياز. ما كاين حتى حاجه، ما كاين لا جرده لا والو. يعني حتى داك شويه الهواء اللي كاين غادي نتخلقوا به حينما يتم تحويل شارع واحد الخميس الى عمارات، حينما سوف يتم تحويل الشارع اللي غادي نوضوا الى عمارات، والخميسات كامله غتحول المدينه الى شوارع او مطارات او ازقه او الى مدارس. والنموذج هي البويرات، يعني تمت وضعها بشكل يعني ما فيش طاقرام ديال الاخلاقيات. حنا كنقولوا بلي ان تصميم التهيئه اكيد ان الدوله الا بغات تنفذ المشاريع ديالها، الدوله الا بغات دير السبيطار ولا الجامعه ولا المحطه ديال الترام خصها العقارات. واكيد ان في جميع دول العالم كاينه شي حاجه سميتها نزع الملكيه، غير هو نزع الملكيه خص يكون عليا وعليك، ما يكونش غير عليا انا. وهذا هو اللي كنهضروا حنا على العداله العقاريه. لم تكن العداله العقاريه حاضره، كانت مغيبه بشكل تام بما يخدم اللوبي العقاري. وبالعكس حتى الاراضي اللي يشكل وعاء عقاري ديال الدوله ممكن ان يتخدم في اطار تنميه شامله ومندمجه، تم تفويته بشكل من الاشكال، عوض ما يكونوا مثلا خذوا معايا انا كانت انا ما عندي حتى حساب تبع شي واحد. الوعاء العقاري اللي كان غادي يكون ملاعب ديال القرب دي ستاد دو بروكسيميتي تم تحويلهم الى عمارات. راه كانوا غادي يكونوا ملاعب ديال القرب، يعني محشومه انك تكون عندك واحد لاكوندونسوتي ديال عباد الله، واحد الكثافه السكانيه وما عندوش حتى التيران فين يلعبوا الكره في 7 متر ولا 7 متر، ما كاينش يا ما كاين حتى حاجه. وبالتاكيد ان هذه الخيارات كتؤدي بنا الى انواع الانحراف، لان الشباب ما كيبقى يدير، ما كاينش فين غادي يمارس الهوايات ديالو، فين غادي يبدع، فين غيتلاقوا الشباب، لا مدارس لا ايقاع لا ملاعب القرب لا ما كاين حتى حاجه.
وبطبيعه الحال الاشكال اللي كان تطرح على ضوء القراءه ديالنا للتصميم التهيئه هو شيء جميل ان النسيج الجمعوي والمجتمع المدني يعني واجه بواحد الطريقه غير مسبوقه. وحيي الاخوان اللي هزوا على الاكتاف ديالهم الهم ديال السكان غائبين. اللي غريب المساله هو ان السكان باينين بحال ما معديينش، كيتفرجوا في شارع سينمائي ما كيهمهمش هادشي اللي وقع في الكويزات راه وقع في واتزازات. اذا كمشه ديال الناس وقفات هذا الشرح باش ما يزدادش عمقا. اللي الخطاب اللي كنوجهوا انا لهاد الناس اللي هزوا على العاتق ديالهم مواجهه النكبه، علاش ما عندكمش بديل فانكم تنقلوا المعركه ديالكم الى مستوى اعلى، الى القضاء، بالتنسيق مع جمعيات مدافعه عن المال العام. وانا مستعد نعطيكم الكوردوني ديال مواليها وهو محامون بالمجان، ان فين ما بان لكم بلي ان كاينه الريحه ديال شي حاجه ماشي هي هذيك، يجب وضع الشكايه لدى السيد وكيل الملك. غير تشموا شي حاجه، لان مزيان الاحتجاج والاعتصام مزيان، ولكن هذوك راه ما كيطرحوش الا ما وصلوش للقضاء. يتعين نشر الغسيل الوسيل، ماشي داك الحوايج المسخين خصنا ننشروهم، ويتعين ان تنشر. يعني الان انتم عندكم غير واحد المستوى معين ديال الصراع، خصكم تنقلوا الصراع الى مستوى اعلى وان تشركوا فيه. هاد النساء خصو الا بان لكم بلي ان ارض مشات بطريقه مشبوهه، كاين واحد الحاجه سميتها القضاء، والقضاء كيدين الا كانت الحجاج وكيبرر الا ما كانتش الحجاج. يعني ان المتهم بريء الى ان تثبت الادانه ديالو. هذا مبدا كوني وكاين حتى في اتفاقيه الامم المتحده للمحاكمه العادله. غير ان لتقويات الادوات اللي النسيج الجمعوي كيواجه به هذه المسائل هذه، لا باس من اعمال ادوات قانونيه واللجوء الى القضاء كلما اقتضت الضروره ذلك. اما الا كنتو غير على هذا المستوى راه ما كيقولوا وخليهم يغوتوا واحد شو غادي يمشيو بحالهم. لا بالعكس، خذوا التجربه ديال مراكش، لان العمده وهذا كل شيء في منهم نائب برلماني ديال الحزب هذا راهم دازوا عند قاضي التحقيق وتسحب لهم جواز السفر ومنعوا من مبادره التراب الوطني، وما كاين قيد المحاكمه، وكاين تجارب اخرى. فاذا غير المجتمع المدني والجمعيات ستنوع من الاسلحه ديال كاينه الاسلحه البريه والاسلحه الجويه. اذا اعتقد انا سعيد ان المعركه ما كانتش متكافئه، ولكن مع ذلك حققت النتيجه ديالها. تصميم التهيئه يجب ان ماشي يتعدل كما البعض حاول، ولعلمكم مشاو للرباط ووزاره الجديد غير دوزوه، ومن ضمن الشروط التي اقترحت ان غيتقبلوا كاع التعرضات غير دوزوه، وبعض اعضاء المجلس هددوا بالاستقاله جماعه الى هذا التصميم هذا. اكيد ان الان المعركه كما قال فريد راه مازال ما سالتش، ممكن تقترح بدائل ديال اعاده تعديل التصميم. انا اعتقد على ان الحل ماشي في التعديل، يجب ان يوضع مشروع جديد للتصميم يستحضر فيه كاع الحساسيات، وان يوضع بطريقه تشاوريه، وان يضمن العداله للجميع. واعتقد على ان الهدف المتوفى بطبيعه الحال هو رفع الحاله ديال الاستثناء اللي كتعيشها مدينه الخميسات، وان تكون جديره بمدينه عاصمه زهور وفيها شروط ديال العيش الكريم للمواطن المغربي بمختلف الاعمار ديالو، من الاطفال الى الشيوخ والعجزه. بطبيعه الحال من ضمن الامور اللي كنت قلت وخصني تشد فيها هي نقاش ديال اخلاقيات وجود مضاربين عقاريين كاعضاء في المجلس البلدي. راه كاينه واحد الحاله ديال التنافي ماشي قانونيه، كاينه حاله تنافي اخلاقيه. انا مضارب وصاحب القرار كنبني العماره وكنعطي راسي البيرمي راه ما صحاش.
واعتقد على ان المواطن الناخب هو اللي كيمتلك السلطه ديال يوضح لهذه الحاله. اذا كان المشرع المغربي ما وضع ليهاش الحد فالمواطن خصو يوصل، ولكن واش يعني غنراهنوا ولا عاوتاني غادي نقولوا كل مرة 5 سنين كل مرة 5 سنين كما وقع في 2009 غادي توقع في 2015. واحيانا كيزعف الانسان كيقول شي هاد القوم هادو راه ما غيتبدلش داك الشيء. انا كنت مستشار قانوني ديال الحزب السياسي، وبهذه الصفه جا عندي شاب عنده شي 26 28 سنه جايب واحد الميكا فيها شي 500 بطاقه انتخابيه ولا شي 1000 بطاقه انتخابيه كنطونه. قال لي بحال اودي انا غير مستشار قانوني كنتخلص على هذه الوظيفه ديالي، راه ما عنديش العضويه مع الحزب، ولكن كنعتقد انك يعني في هذا السن ولابس مزيان وباين لي بلي انك قاري راه عيب انك كتبيع الاصوات. قال لي لا الا ما كنتمش انت كاين اللي غادي يشاور، واكيد ان كاين اللي يشاور كاين اللي يشغلوا عليه، وهذا هو الاشكال. انا كنقول لكم بلي ان ما بين قوى التغيير والقوى المناهضه للتغيير، المصيبه هي ان القوى المناهضه للتغيير اكثر منا في الانتخابات كيغلبونا، كل الانتخابات كيغلبونا. خصنا نلقاو شي حل غير هاد الناس على الاقل ندفعوا في اتجاه ديال انهم ما يصوتوش كاع باش يخليو على الاقل شويه متكافئين. حنا قلال وهما كثار وكيغلبونا ديما عندهم الاغلبيه. اعتقد على ان دازت المعركه ديال تصميم التهيئه كان عندها شويه ديال الصدى، ولكن الغالبيه ما مسوقاش. بيني وبينكم كاين واحد كتقول له شوف راه انت دوزين لك الطريق في الدار، قال لي هذيك غير كتابه شنو الطريق كدوز في الدار، وكتقول له ها انت الدار ديالك هذيك، كيقول لك راه ديز فيها الطريق، كيقول لك والله ما يقدروش يدوزوا فيها الطريق صافي ومشى بحال كتعرض ما داروش. باش يعني العدديه اللي وصلت عند المواطن المغربي. واعتقد على ان المعركه الكبرى راه هي تعبئه المواطن ماشي تعبئه الوعاء العقاري، هي تعبئه باش نخرجوا المواطن المغربي من هذه العدميه ويولي حاس بلي ان هو اللي مسؤول على البلديه، راه ماشي البلديه هي اللي مسؤوله عليه. راه الا كانت البلديه ما دايره الشد ولا ما كاينش الكاميون الزبل راه حنا. وكاينه واحد القاعده في العلوم السياسيه كندرسوها للطلبه في العام الاول، كل بلد يستحق المسؤول الذي يوجد فيه. واش غادي يكون بيل كلينتون في الصومال؟ تو بوبل que le gouvernement qu'il mérite. Oui, évidemment. Il a des criminels qu'il mérite. عنده المجرم. واش بوتلر غادي يكون في موريتانيا؟ ما يمكنش. كل مجتمع كينتج هذوك الناس اللي حنا وصلنا راه نتجنا هذوك اللي كاينين تما. واش ما غاديش نقدروا نتجوا احسن منهم؟ كاينين ولاد البلاد اللي عندهم غيره وعندهم وكاينين ولاد البلاد اللي هازوا ريوسهم الخميسات ومستعدين يرجعوا ويتحاسبوا، ولكن راه حنا اللي مسؤولين. راه ما يمكنش نبقاو لي براك روازي وكنتسناو المسيح يجي يسير البلديه، راه ما يسيرهاش. راه في حق الفراغ ما غيكون غير العدد صافي. وخصنا نقطعوا مع الثقافه ديال ان واحد كيترشح للانتخابات غادي يمشي للبلديه باش يدير لاباس. خصنا نساليو معاه، ماشي حنا ولكن كاع السكان، ماشي معركه ديال 100 ولا 200، راه معركه ديال كاع الساكنه. واجمالا اقول ان انا الاعتراف بالخطا فضيله. انا عجبني ان البعض باش ما نكونوش خايبين كاع في المره، عجبني ان البعض في البلديه رجعوا الموقف ديالهم ولاو من بعد ما كانوا مع التصميم ولاو ضده. خصنا نقولوا الحقيقه، يعني ما هما عايرناهم وغوتنا عليهم، ولكن دابا الانصاف ان مزيان الانسان يعاود النظر في الموقف ديالو، ماشي عيب ان الانسان يغلط وهذا ورجعوا. واكيد ان الان الجبهه متماسكه في المجلس من اجل تمرير عدم تمرير تصميم التهيئه. واعتقد ان السيد وزير السكنه والتعمير كان الموقف ديالو واضح بلي ان ما يمكنش نمرروا نصدقوا على التصميم وننشروه الان غير ديال الى في الخبر ديال ديترومي راه فيه مشكل. الان هو داز نشر جهه رسميه واصبح دخل حيز التطبيق وكيمنع الناس انهم يحفروا البير، سواء عنده ارض وممنوع يحفر فيها البير وممنوع يبني الدار وممنوع. ما فهمتش انا عندك ارض وما يمكنلكش تبني فيها الدار فين تسكن وفين غتمشي تسكن؟ اكيد
وجاو عندي انا وقالوا لي واش الا مشينا للمحكمه الاداريه غنربحوا؟ قلت لهم ما غنربحوش المحكمه الاداريه. انتهى المرسوم القاضي فات له دليل ديالو. يعتبر قانونا. واكثر من هذا ان النصوص المنظمه كتقول بان العقارات اللي فيها ارتفاقات عموميه ما كتحتاجش الى قرار نزع الملكيه، يعتبر المرسوم بمثابه نزع الملكيه. صافي سالينا القصه. قالوا لي هي شنو غادي نديروا؟ قلت لهم عندكم حل واحد، الانتخابات الجايه غنطلعوا مجلس فيه الاغلبيه او القرار تعديل التصميم. هذا هو في العدد الطبقات ميسوره، ما تزيدش الطبقه الباقيه. اكيد. عنده خدام